هلو البنات، كنتمنى تكونوا مزيانين وبصحه جيده وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. كيف دوزتوا الاجواء ديال العيد؟ واش مزيان؟ انا يلا فقت باش نوجد الفطور. تقريبا دابا راه شي 11 وزياده. دابا قلت الفطور والاجواء ديال العيد، غادي نمشي باش نوجد الفاخر ديالي باش ندير الشوا. الشوارع ديالي واجده. ومن بعد ما ساليت الفطور غندوز باش نحضر معكم محبوبه الجماهير، اللوبيا. غادي ناخذ اللوبيا اللي رطبتها للكامل. عندي هنايا حبه ديال المطيشه والبصله حتى هي مشلضه، شويه ديال الربيع، واحد ديال الثومه. عندي هنايا العطريه، عندي هنا التحميره، الخرقوم، السكينجبير والابزار والهريسه وشويه ديال الكنور والملحه. وغادي غادي ندير شويه من الصلصه الخضراء اللي كندير ديما. ناخذ الكوكوط، غندير فيها نص مغرفه نتاع الزيت البلديه، حيت انا عندي المغرف كبيره. وغادي ندير داكشي كامل اللي قلت لكم، وغادي نزيد عليها الماء مزيان حتى الفم وحتى تعمر الكوكوط ونسد عليها. ومن بعد ما ساليت الغدا ما صورتش الكوتي، ولكن صورت العشاء. الراس مشوط المهم. وهذا الطرف ديال اللحم، حيت انا ما كناكلش الراس، درت ليا شويه ديال اللحم. وعندي هنايا بصله ما كبيره ولا صغيره، هي قطعتها هكا. وهنا شويه ديال الربيع والملحه والابزار والكمون. ما غنديروش دابا حتى يطيب هادشي ونديرهم فوق منهم. غادي ناخذ كسكاس، هو كسكاس غندير ليه الربيع، غادي نزيد ليه الربيع. وناخذ هاد البصله حتى هي غادي نديرها هكا. غنشد هذاك اللحم ديال الراس غنستفو. بدا ندير عليهم هنا الملحه، ندير الملحه مزيان. وشويه ديال الابزار، هاد اللحم هذا اللي بقى لي دابا ندير له هنايا.
صافي. لا انا درت الماء هنايا وغادي ندير فيه واحد نص مطيشه غير باش ما تكحلياش البرمه. هنا درت هاد الراس غادي نغطيه بالسلوفان وغادي نغطيه بالمغطايه ونحاول نتقلو بشي حاجه. عندي هنا البنات بطاطا قطعتها مربعات صغيره سلقتها، وعندي هنايا خيزو حتى هو قطعته دوائر وسلقته، والقرعه حتى هي القرعه ما كنسلقهاش بزاف باش حيت عاد غادي نشحرهم. عندي هنا مقله غادي ندير فيها شويه ديال الزيت، بغيتو بلديه ولا روميه. انا عندي هنايا لاصوص فيغ اللي دايره فيها شويه ديال ليسيور مع الزيت بلديه مع الربيع والثومه مطحونين. غادي نزيد شي شويه دابا غادي نخلي الزيت سخون. نتوما ما عندكمش هاد الصلصه هادي هاد لاصوص غدير الثومه والملحه والبزار والربيع مع الزيت البلديه. ندير هنا البطاطا غادي ندير لها شويه ديال التحميره شويه بزاف، شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه. غادي نحاول نخربطهم حتى تشرب ليا هذيك الزيت كامله. انا حيت البطاطا طابت، دابا غادي نولي ندير شويه ديال الزيت الربيع وغندير عليهم خيزو شويه ديال الملح شويه ديال البزار بغيتو ديرو التحميره ما بغيتوش انا ندير غير شويه. ودابا غنخليه حتى يتشحر مزيان ويشرب الزيت اللي درت، وغادي نزيد عليه شويه ديال الملح. ودابا بقات لي القرعه غادي ندير لها حتى هي شويه ديال الزويته وغادي نحطها شويه ديال الملح شويه ديال التحميره شويه شويه ديال البزار انا هنايا البنات القرعه شويه طابت ليا، نحاول عليها ما نحركهاش بزاف باش ما تعجنياش. هنايا الرز سلقته ودرت معاه شويه ديال الملحه والابزار والمايونيز والمايز الضرب، وهما خيزو القرعه اللي شحرت اللي صوتيتهم، وها هي البطاطا فرجت فيه هكا الخس. بسم الله. دابا غادي نخويه، غادي نحط هذاك الرز
تما. وهنا هو العشاء ديالي وجد البنات. كيف ما كتشوفوا اللحم ديال الراس واللحم قدمت معهم، درت معهم بطاطا وخيزو والقرعه في الجناب. الرز ما لقيتلوش بلاصه، حاولت انني نديرو في الطبيصلات صغار، ومن الفوق درت رمكانات، وحده فيها الملحه وحده الكمون وصافي. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساوش ديروا جيم لا فيديو واشتراك في القناه فضلا وليس امرا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.